السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نشرح معكم واحد النزهة. مشينا لحديقة بن زيدون، مشينا لحديقة أولها. ساعة لقينا هاد الحديقة هادي مسدودة، الحدائق ديال أكادير الجميلة، الشواطئ ديالها رائعة. المهم مشينا للحديقة هادي لقيناها سادة هذاك النهار اللي مشينا فيه، نهار الثلاث، ديك جوية الظهر كنا مشينا باش نفطرو فيها، ساعة لقيناها سادة. ما عرفت الاوقات اللي كتفتح فيها الحديقة هادي، شفتها في اليوتيوب عجبتني، عجبني داك الفضاء ديالها، شفت فيها الناس داك النهار كانت عامرة، ولكن مع الاسف لقيناها اليوم مسدودة. المهم صورت فيها واحد شوية، بانت ليا واحد شوية في خلال داك السياج اللي كاين على برا، صورت شوية فقط. حديقة جميلة جدا، بانت ليا غير على برا، زوينة ما شاء الله. يمكن مرة أخرى إن شاء الله غادي نرجعو ونمشيو ليها وننزهو فيها إن شاء الله، إلا عرفت الأوقات اللي كتفتح فيها ولا يمكن تسدوها لي، ما عرفت علاش. المهم هي هادي خديت ليها واحد شوية ديال، كتبان ليا زوينة ما شاء الله، نقية وخاوية فيها حتى واحد. من بعد مشينا لحديقة بن زيدون. حديقة بن زيدون محلولة أصلا، كنا مشينا ليها لقيناها محلولة، قلت ماشي مشكل نجيو لهاد الحديقة، كاينة في البرج، مشينا على رجلينا من بن زيدون، كاينة في واحد نفس الشارع، مشينا direct في نفس الشارع حتى وصلنا ليها. صافي هي هادي. ولقينا شي ناس تا هما جاو ليها، مشاو كيدقوا، ما عرفتش كيدقوا. مشيت للباب الاول لقيتهم مسدود، مشيت للباب الثاني لقيتهم مسدود، صافي عرفتها مسدودة. وهي تبارك الله راه كبيرة، انا صورت غير هاد الجانب هادي، ما راه كبيرة تبارك الله، في الجوانب الاخرى كبيرة ما شاء الله، ونقيه وزوينه ما شاء الله. كما كتعرفوا اكادير فيه فضاءات زوينين، حدائق والشواطئ، فيه فضاءات رائعة ما شاء الله، الشوارع ديالها زوينين أكادير ما شاء الله، فيها الأماكن كثيرة زوينة وخضراء، فضاءات ديال الدراري الصغار فين يلعبوا عطا الله، فين يتنزهوا الناس. هاك الشواطئ خلاص راه خلاو الدواء، الشواطئ الدواء النصيب الأكبر، الشواطئ هما اللي كيمشيو الناس كيتنزهوا فيهم بزاف. في الكورنيش تاع أكادير ما شاء الله كبير ما شاء الله وطويل، مارينا ما شاء الله. من الحديقة هي هادي زوينة تبارك الله. دابا غنخرجوا منها وغادي نمشيو في داك الطريق اللي رجعنا فيها، داك الشارع طويل في البرجت ما بين حديقة بن أولهاو وحديقة بن زيدون. صافي هي هادي المدخل ديالها هو، كاين شي ناس تا هما كيدقوه لقاوها مسدودة. صافي هي هادي. مرة أخرى إن شاء الله إلا كتاب نرجعو ليها شي نهار إلا كانت مفتوحة إن شاء الله. حديقة زوينة صراحة، هذاك النهار كان الجو زوين اللي خرجنا فيه. ها هي حديقة أولهاو تاع البرجت أكادير. صافي تمشينا في داك الطريق، عيين صراحة عييت. وصلت حديقة بن زيدون، هي هادي حديقة بن زيدون. مع المدخل كانت واحد البليصة هنايا زوينة، كان فيها الشجر وكان فيها دوك الرشاشات. صافي جلست فيها تما كنرتاح شوية لأنني صراحة عييت. كان الجو زوين ودوك الرشاشات عطاو واحد الجو زوين، دار واحد الجو لطيف. هاد الرشاشات هادو والشجاري تا هما كيطفوا الجو. هاد البلاصة زوينة ما شاء الله، جلست فيها حتى ارتحت مع راساتي، كانت زوينة ما شاء الله. حيت انا جالسة غير في هاد البلاصة هادي صراحة، ما دخلت بن زيدون déjà كنت فيها، درت فيها كلها شي جوج مرات. هاد المرة هادي بقيت غير في المدخل ديال الشارع، المدخل ديال المدخل باش دخلنا في الشارع، المدخل الأول ديال الحديقة. ودخلت هنايا جلست وبقيت مع داك الطريق، داك الممر اللي كيدوز حتى الخروج. صافي ما دخلت لا هنا لا هذا الجانب ولا هذا الجانب. déjà كنت فيها وشفتها مزيان، اللي بغى يجي ليها صراحة زوينة، فيها تنزه، فيها زوينة، الجو زوين والشجر زوين واللون اخضر ما شاء الله. ما هضرتش الثاني فيما مشيتي يعطيني واحد الجو لطيف ما شاء الله. كما قلت لكم، قلت انا ارتحيت مزيان مع راساتي. كان معنا واحد les glaces شريناهم حتى هما كلناهم هنايا، بردنا مزيان شوية. جاو شي ناس جلسوا في هاد البلاصة، صافي وقيلا عجبهم حتى هما هاد المكان، هي هذيك نطو خليتهم صافي مشيت لبلاصه اخرى. كنصور على الجانب الايمن الجانب الايسر ديال الحديقة، خلال داك الممر اللي غادي من المدخل الاول حتى المدخل الشارع الاخر. صافي ما دخلت لا هك ولا هك. الحديقة راه باينة تبارك الله كبيرة، شي 4 الهكتار. كاينه هاد الحديقة هادي اللي فيها الانشطة ديال الاطفال الصغار، وكاين حديقة الفوق حتى هي فيها الملاعب ديال ال basket، كره السلة، فيها ملاعب تماك زوينة حتى هي، فيها فين يجلسوا الناس الكراسة، كاين تما الناس اللي جالسين، اللي بغى يفطر، اللي بغى، كاين تما الناس جالسين تيفطروا، كاين اللي جالس تماك كيجيبوا ما ياكلوا، الطبالي الكراسة زوين تماك. صراحة ما صورتوش، صورت غير شوية ديال الفيديو ديال الشورت، ولكن المهم هذا هو الجانب الاخر. الجانب الاخر كاين الجانب الايمن والجانب الايسر من خلال الممر اللي كينزل direct الباب الاخر ديال الخروج. حديقة ما شاء الله زوينة، هذه حديقة بن زيدون، فيها فضاءات زوينة وفيها فضاء ديال الاطفال الصغار زوين ما شاء الله، فيه العاب زوينين، ولكن ما كنصورش تماك لان فيه الناس والدراري الصغار، فيه الكراسات حتى هو فين يجلسوا الناس اللي بغاو ياكلوا اللي بغاو يفطروا، كاين كراسات تما وطبالي مع تحت الاشجار، الجو زوين تما، اللي بغى يجلس يرتاح وياكل هو وليداتو. كاين بزاف ديال الالعاب تما زوينين، كاينين ارجحات مختلفين ديال الدراري الصغار ديال المتوسطين، ارجحات اللي دايرين بحال الشكل ديال واحد السلة ولا داير بحال الشكل واحد تيركبوا فيها شي 5 ولا 6 ديال الدراري الصغار، كتكون على شكل دائري، كتعجبهم تبارك الله. ترى ما شفتيهم؟ انا داك السكر. يلا سير انا جاية. هاني ماشي. كما كتشوفوا الحديقة زوينة ونقيه، فضاء واسع وكبير تبارك الله، جميلة ما شاء الله، فضاء جميل، نزهه مع العائلة رائعة جدا. صافي هذا هو الممر، كندور على هاد الجهة وكنزل تحت. على اليمين كاين فضاء ديال الاطفال الصغار فين تيلعبوا العاب. صافي كاين ممر ديال الخروج في النهاية. هذا هو الممر اللي قلت لكم من خلال الجوانب، كاين حديقة كبيرة تبارك الله، كاين اماكن وكاين ممرات اخرين كيدوزوا لهاد الجوانب، ولكن كما قلت لكم انا déjà كنت فيها وتسريت فيها مزيان. يلا هاد الممر هذا من باب ديال الدخول ديال الخروج. صافي شي بلاصة ديال الاطفال لعبوا شوية تماك، ارتاحينا شوية صافي وخرجنا. داك هو الباب ديال الخروج. نهاية الممر. ايوا هنا كاين فضاء الاطفال، حديقة جميلة جدا رائعة ما شاء الله. كتشوفوا المخرج راه في نهاية الممر. صافي هذيك حديقة كتعجبني نجي لها، يا اما كنجيو الحديقة هادي اولا كنمشيو للشاطئ نزهه ممتعة.